السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل لاباس. إن شاء الله نرحب بالمشتركات الجدد، نقول لكم مرحبا بكم معنا، واللي حتتبع محتوى القناة نقولها ما تنسايش ديري اشتراك للقناة وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد بإذن الله. في الفيديو تاع اليوم راح نخيطوا مع بعض فريش بالوساده. اليوم راح نخيطوا مع بعض الفريش والوساده تاعو راح تكون في فيديو اخر، تلقاو رابط الفيديو لتحت في الوصف، تحت في وصف هذا الفيديو باذن الله. لهنايا كما راكم تشوفوا لهنايا انا خديت متر ونص من كل نوع من القماش، من ال imprimé متر ونص ومتر ونص من ال uni. كما راكم تشوفوا راح نعاود نغلف به فريش تاع ولد كما راكم تشوفوا اللي بعثته لي زبونه تاعي، قالت لي عاودي غلفيه لي تاع بنات. كما راكم تشوفوا لهنايا انا ضفت له l'ouate، جاني رقيق بزاف، ضفت له l'ouate تاع 10 سنتيم كما راكم تشوفوا، وكنت قطعت هذاك القماش ال uni وال imprimé كما راكم تشوفوا على حساب الفريش تاعنا و l'ouate تاعنا. انا لهنايا فرشتهم لكم على باه تشوفوا كامل المقاييس تاع الفريش تاعنا. الفريش تاعنا كان متر وعشرين هكاك على متر كما راكم تشوفوا لهنايا. درت الجهة ال imprimé، جهة الوجه تاع القماش قابلتها لل uni، وراح نخيط كامل فريش، عفوا راح نخيط القطع القماش تاعنا كما راكم تشوفوا لهنايا. راح نخيط على 3 اوجه، وراح نخلي وجه واحد باه ندخل هذاك الفريش مع l'ouate. كما راكم تشوفوا لهنايا انا درت الوجه تاع القماش للداخل باه نعاود باه كي نخيط القماش تاعي ولا الشكاره كيما نقولوا، تجينا كي شغل هكا un sachet، شغل شكاره مفتوحة من جهة ومغلوقه من 3 جوايه. لهنايا نخيط كامل الفريش تاعي، عفوا القماش تاعي نخيطو صاير داير كيما راكم تشوفوا لهنايا. كنت خديت المقاسات على حساب الفريش تاعنا، كما شفتوا فرشت كامل هذاك الفريش وفوقه l'ouate وفوقه القماش كما راكم تشوفوا لهنايا. راح نخيط القماش تاعنا صاير داير. كما راكم تشوفوا لهنايا كملت خيطته من 3 جوايه، خليت الجهة هذيك قلبت القماش تاعي كما راكم تشوفوا لهنايا. ومن بعد ما قلبته خليت جهة باه ندخلوا الفريش تاعنا مع هذيك l'ouate. شوفوا لهنايا من بعد ما درت هذاك الفريش دخلته كامل ب l'ouate لداخل القماش تاعنا ولا داخل الشكاره هذيك اللي خيطناها، خليت جهة كما راكم تشوفوا لهنايا وحكمته كامل ب les épingles باه ما يهربليش القماش تاعي، وعاودت طراسيت مربع باه ما يهربليش قماش داخل الماشينه تاعنا كي نكونوا نخيطوا فيه، وتجينا الفريش تاعنا يجينا يعني شباب، ويجينا تجينا la finition يعني تجينا شابه كما راكم تشوفوا لهنايا. من بعد ما طراسيت المربع هذاك بالطباشير والمسطره، خيطت كامل هذاك المربع كما راكم تشوفوا لهنايا. شوفوا يعني خرجت لي المقاسات مضبوطة، يعني هذاك المربع خرج لي يعني بزاف شباب كما راكم تشوفوا لهنايا. شوفوا من بعد ما قلبتها على الجهة التحتانيه شحال جاتني شابه، خرجت يعني روعه. لهنايا خديت القماش اللي بقى لي من هذاك ال uni، عاودت رسمت فوقه دائرة حوالي القطر تاعها حوالي 50 سنتيم كما راكم تشوفوا لهنايا. درت على الجهتين القماش يعني مطوي على 2، قطعت هذاك الدائرة تاعي كما راكم تشوفوا لهنايا، ونروح نخيطها كامل في الماشينه يعني صاير داير في الماشينه تاعنا كما دوك ندورو عليها كامل بالماشينه تاعنا، غير بالعقل خيطو باه ما يهرب لكمش قماش تاعكم، غير بالعقل وتخرج لكم يعني دائريه، تخرج لكم فينيا. نخيطوها كامل ونخلو غير شوية يعني حوالي 5 سنتيم برك باه نقلبوها للداخل. كما راكم تشوفوا هكا غير بالعقل. انا درت لهنا يا point d'arrêt، نقص الخيط تاعي ونقلبها كامل، عفوا ندير لها هذاك نقصها بالمقص كما راكم تشوفوا الطرف تاعها كامل، باه كي نقلبها تجيني مدورة يعني مفينيه. ولهنايا ناخذ قطعتين من القماش ال uni كما راكم تشوفوا لهنايا اللي راح نخدموا بهم الوذنين تاع الارنب تاعنا. كما راكم تشوفوا لهنايا القطعتين فيهم 23 على 58 سنتيم، 23 عرض على 58 سنتيم، 58 عفوا سنتيم طول. كما راكم تشوفوا لهنايا بعد ما خدينا المقاسات هيا 58 سنتيم تاعنا، راح نقلب على 2، يعني نقلب القماش تاعي على 2 ونخيط الودنين تاع الارنب تاعنا كما راكم تشوفوا هكايا. نقلبها ونروح نخيطها في الماشينه تاعي. بعد ما قلبتها شوفوا لهنا نخيطها، نخلي حوالي 1 سنتيم. درت هذيك التقويصه هذيك بالطبشور كما راكم تشوفوا لهنايا تاع الودن تاعنا، غير بالعقل با ما تهرب لكمش الماشينه، ما يهرب لكمش القماش. كما راكم تشوفوا لهنايا انا خيطتها من الجهتين. ونروح نقص هذاك الزيادة تاع القماش تاعنا هذه كما راكم تشوفوا لهنايا، نقصها كامل وندير لها تاني نزيد نقصها باه كي نقلب القماش تاعي تجيني هذيك التكويره هذيك تجيني شابه، ما يتعبليش القماش من الداخل. نقلب القماش تاعي. كما راكم تشوفوا هكا، ونجيب انايا سكمتها غير بالمقص، يعني خرجت كامل هذوك الاطراف اللي قعدوا لي لداخل. نتوما سقموا باي حاجة عندكم، يعني اللي متوفرة عندكم سقموها. انايا صدت المقص قدامي كما راكم تشوفوا لهنايا. هاي الودن تاعنا من بعد ما كملتها نحددها قبل ما نلصقها في الفريش تاعي، نروح نحددها مليح ونخيط الودن الثانية، هاد القطعة الثانية يعني الودن تاعنا تاع الارنب الثانية نخيطها بنفس الطريقة. نرسموا هذيك، نقلبوا القماش على 2 ونرسموا هذيك التكويره تاعنا بالطبشير ولا الطبشير تاع الخياطة ولا اي حاجة ولا ستيلو ولا، وخيطوها بنفس الطريقة كما راكم تشوفوا لهنايا. راح حكمتها لهنايا ب les épingles باه ما تهربليش في الماشينه تاعي، وندور عليها كامل، ندور غير على هذيك الدويره. الودنين راح نخليهم هكاك بدون خياطة، راح نلصقهم برك ما نخيطهمش كما راكم تشوفوا لهنايا. يعني جاتني صعيبة شوية لانه الفريش تاع الزبونه شوية خشين، كتن قديم شوية، واقف كما نقولوا، واقف في الماشينه، ما تمشيليش الماشينه يعني بيا. نتوما سيو كيفاه تجبدوا القماش تاعكم، تجبدوا la ouate هذيك وكامل الفريش تاعكم هذيك يعني من الجنب باه تمشي لكم الماشينه تاعكم، لانها جات خشينه شوية ماشي رقيقه، راح تجيكم صعيبة في الخياطة. خيطوا غير بالعقل كما راكم تشوفوا لهنايا، غير على الطرف يعني على الحواف هذيك الدائرة، وغير تخيطوا شوية كسلوا القماش تاعكم ما تجيكمش معبنه في الوسط. شوفوا راني خيط غير بالعقل، نحكم فيها غير بالعقل، وصعيبه يعني باه تمشي لكم في الماشينه. تجبدوا القماش تاعكم غير تخدموا شوية، يعني غير بشوية وتجبدوا شوية وتجبدوا حتى تكملوا الدائرة تاعكم. موديل بزاف شباب، على بالي بلي راح يعجبكم. من بعد ما نكمل la finition ما حطيتهاش معاك في الفيديو، يعني تقدروا تخدموا يعني اي موديل، اي شكل تاع العينين والفم ولا كيما تحبوا نتوما اخدموا. دوك كي نكمل هاد الدائرة راح نوري لكم الفريش تاعي من بعد ما درت له الودنين والشفيرتين، يعني جا بزاف شباب. درت له حتى الخدود جاني بزاف شباب، même الزبونه عجبها الموديل وفرحت به. البنات، هذا القماش هذا الفيتنام كاين في ال gold، تجي هذاك البابيونه تاعو تجي doré، يعني تجي تبرق بزاف. انا ما صبتش كي رحت نشري لها القماش، الموديل هي بعثته هذا تاع القماش، حب الموديل تاع القماش هذا هي اللي رسلته لي. انا كي رحت نشري لها ما صبتش هذاك في ال gold، صبت لها في الفيتنام عادي. وال gold يجي هذاك البابيون هذاك ال doré يجي يبرق، يعني يجي بزاف شباب. شوفوا الفريش تاعنا من بعد ما كملتو جا بزاف شباب. درت له شفيرتين، الفم بالفوضى، قماش الفوضى لصقتهم باللصقه هذيك 007 هذيك كما راكم تشوفوا لهنا، ودرت له un papillon بالقماش هذاك الازرق. شوفوا شحال جات شابه، جات بزاف شابه. والزبونه فرحت من عينيها، عجبها الموديل. نتمنى الموديل تاع اليوم يكون عجبكم نتوما تاني، ونكون يعني عطيت لكم موديل شباب. ونتمنى الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنساوش ديروا لي j'aime تحت la vidéo اذا عجبكم الموديل، وبارطاجيوه مع احباباتكم وخياتكم، ونقول لكم فرجه ممتعة.